السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كي صبحتوا؟ نهار جديد وفيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم الفطور. مهم غدا ندير واحد شوية القهوه. مشيت بغيت ناخذ الحليب وانا ويقول لي داك اللي في بيم خدي هذا، قال لي راه ناقص شوية في الثمن، راه دايرين فيه promotion. ايوا انا كنسحابو، عمرني ما خديتو، اول مره. مني جيتو جبت كمية كثيرة وانا غير بوحدي، في واحد اللذة بحال الحروره، بحال بقى ليا غير متيسالي. المهم في القهوة بعدا ما كنقدرش نشربو بوحدو، مازال في القهوة بحال هكا كيتشرب. صافي، غادي ناخذ واحد شوية ديال الحليب غنديروه فاض وغادي ندير القهوة في العصاره كتشوفوا. صافي، اليوم بغيت نشارك معكم فطوري وكنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله، نتوما ووليداتكم واللي عزيز عليكم، ومرحبا بكم في القناة ديالي. القهوة راه وجدات، تعصرات، والحليب حتى هو فاض. صافي، راه خويت انا الحليب على القهوة على الحليب. صافي، ما غنديرش ديك تنكب الحليب وعاد باش نكب فوق القهوة بدون رسميه. ايوا خوتي، هذا هو الفطور ديالي، كان المتواضع، واحد شوية ديال السفوف على شوية ديال الحلوة عندي وفريميجات، شوية ديال العسل، وهذاك الزبدة ديال الكاوكاو اللي صوبت. راه قلت لكم داك الفيديو اللي فات، اللي بغى يديرو راه قلت المقادير، غير قلتهم بفمي. وهذا راه العسل ديال النحل، هذيك القريعه كدير 500 ريال، والخبز ديال الدار. صافي، والقهيوه كما شفتوا. المهم العين مني كتشوفي بعينيك كتفتح لك الشهيه، هذا الشيء هو اللي كاين اخوتي، ماشي بحال مني. صافي خوتي، هادشي اللي كاين. بغيت غير نشارك معكم الفطور ديالي لانني انا اصلا كنعيش غير بوحدي. ايوا هذا هو اللي كاين. دابا غادي نفطر، ايوا عاد نوض نشوف شنو غادي ندير. غادي نوض نجمع الدار، نضرب عليها بواحد السياقه وندير غدايا. صافي، ونقدر نمشي اليوم ان شاء الله للحمام نسخن عظيماتي. هادشي اللي كاين اخوتي، كنتمنى يدوز نهاركم كيف ما كتمنوه، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وما تنسونيش من ديك البصمة ديالكم الزوينة اللي كتطلع الفيديو، واللي ما مشاركش القناة ديالي يشارك، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. هادشي اللي كاين اخوتي، بسلام عليكم، خليت لكم الراحة.